رحبوا أيضا معايا مرة أخرى بعائلة المجمعي. أهلا فاتن مرة أخرى. فاتن، عرفينا عن نفسك وبالمجموعة مرة أخرى. أنا فاتن، كابتن الفريق. أيوة. ويايا ماما وإخلاص صديقة العائلة وآلاء أختي. آلاء أختك. آلاء أختك. هسه نشوف اليوم بعض الأشياء اللي تشتركين أنت وآلاء أختك. إذن نتمنى لكم الفوز بهذه الحلقة، ولكن أمامكم عائلة الهماوندي. إذن خلينا نسلم على عائلة الهماوندي. مرحبا. شلون أستاذ دارا؟ الله الحمد لله. شلون صحة؟ الله يخليك، يا أهلا وسهلا. أستاذ دارا، عرفني بنفسك وبالمجموعة اللي معك. دارا عبد الله محمد من السليمانية. نعم. جاي ويا عائلتي فري عثمان إسماعيل، وبنتي شم دارا، وابني مير دارا. مير.